هذا لو رايحين كاس العالم ربنا شنو يعني هذه البطوله. لا يعني غير معقول هذا، يعني مع كل احترام وتقدير ابو حمد، الكل يعرف ان الوفد اللاعبين والجهاز الفني والجهاز الطبي والجهاز الاداري، مشرف المنتخب، مدير المنتخب، رئيس الوفد، في لائحه طبعا في لائحه في النظام الاساسي للبطوله. واضح المعايير اصلا هذه خالصين احنا منها من زمان، ولكن لما تطلب يعني رئيس الهيئه الشيخ فهد الناصر او رئيس الاتحاد عبد الله الشاهين تطلب كل هذه، طبعا هو طبيعي جدا ان اللي انا اعرف ان رئيس الاتحاد هو دعا كثير من الاعلاميين، يعني انا اعرف يوميات رئيس الاتحاد اكثر من يوميات منتخب الكويت على فكره، يعني منتخب شاب وقادم لهذه البطوله، ولكن الرئيس الاتحاد هو يتحمل جزء، لا يتحمل الجزء الاخوان في العراق. الكل يعلم ابو حمد يعني العراق متى اخر بطوله نظمها؟ 79 الان الفريق طول هذه الفتره او الدوله او الاتحادات او اللجان الاولمبيه في العراق من زمان ما استضافوا بطوله، فامور كثيره تقيب عن هذا التنظيم. يعني مثلا انت في مدينه البصره ليس فيها 30 او 20 فندق عشان اللاعبين بمكان والاداريين تاخذ على راحتك، فاحنا اللي نعرفه من ايام الشيخ احمد الفهد، يعني الشيخ احمد الفهد لما كان هو رئيس البعثه هو يذهب للفندق اللي هو وياخذ اللي معاه بالفندق اللي هو يحتاجه. فرئيس الاتحاد من غير معقول، انا اعرف انه هو دعا تقريبا نص الكويت وليس نص الاعلاميين، فلا جد والله، فهذا غير معقول اللي يعمله، لان انت ما ذاهب في منتخب شاب ومنتخب 14 لاعب ابو حمد صغار بالسن اول مره يدخلون في هذه البطوله، فلا بد يكون ايضا حتى الاعلام بعيد عن هذا المنتخب، عدم الضغط على المنتخب، منتخب كله شاب ولكن احنا ابو حمد تعرف احنا مشاكلنا ما تخلص خصوصا مع اتحادنا هذا.